الآن أبطال الجيش الحر سيقومون بعملية نوعية في حي العسالي بضرب قسم القدم 23/8/2012. حجي، شو بتقولي للشباب هدول اللي رايحين هلا يضحوا بأرواحهم كرمال هالبلد؟ وانت حجي شو بتقولي لهم؟ انا بقول الله يحميهم وينصرهم. امين يا رب، امين. جميعا.